ننتقل إلى المحور الثاني حول طبيعة السلطة السياسية. بالنسبة لإشكالية هذا المحور نطرح السؤال: ما طبيعة السلطة السياسية؟ هل من طبيعة السلطة السياسية تمثيل الإرادة العامة للمجتمع بما يحمله من تناقضات؟ ما مدى الاستقلال والحياد الذي تدعيه الدولة؟ هل تقتصر وظيفتها على التنظيم والتدبير المحايدين عما يعرفه المجتمع من انقسامات وتناقضات وصراعات؟ أعتقد أن السؤال هنا يشير إلى أن الدولة، وقد أشرت إلى ذلك في بداية الدرس، أنها تحمل مفارقة. فالدولة تدعي أو تقول على أنها تنظم حياة المجتمع وتدبره بشكل محايد، لكن المجتمع ليس واحدا، فهو ينقسم إلى طبقات وإلى فئات متصارعة. فهل الدولة تقف على مسافة من الجميع، أم أنها أداة تستعملها الطبقة الأقوى لاضطهاد وممارسة الهيمنة على الطبقة الأضعف أو الفئة الأضعف؟ لمعالجة هذا الإشكال أقترح عليكم 4 مواقف أساسية. الموقف الأول وهو موقف جون لوك، وهو فيلسوف إنجليزي، ثم موقف الفيلسوف السياسي الفرنسي مونتسكيو، ثم بعده موقف الفيلسوف الألماني كارل ماركس، وأخيرا موقف الأستاذة الجامعية جاكلين روس الفرنسية. أما بالنسبة لتصور جون لوك فهو يرى أن السلطة السياسية تقوم على القوانين المنبثقة عن الإرادة العامة، وذلك عبر التعاقد الاجتماعي. ويقصد بالتعاقد الاجتماعي تنازل اتفاق الناس عن تنازلهم عن جزء من حقوقهم الطبيعية المطلقة لفائدة الدولة، وذلك بهدف المحافظة على الحقوق المدنية، حيث يرى لوك أن الإنسان انتقل من حالة الطبيعة التي هي حالة حرب وفوضى إلى حالة المدنية عن طريق التعاقد الاجتماعي الذي تنازل الناس بموجبه عن بعض حقوقهم الطبيعية من أجل بناء دولة تقوم على ضمان حقوق المواطنين وأمنهم واستقرارهم. في ذات الاتجاه يرى مونتسكيو إذن أن الدولة أو السلطة السياسية هي تعبير عن الإرادة العامة للمجتمع، ويجب على الدولة في هذا السياق أن تقوم على مبدأ فصل السلطة بهدف ضمان الحرية. أما إذا اجتمعت السلطة في يد واحدة فإن كل شيء يتعرض للضياع في نظر مونتسكيو، لأن مبدأ استقلال السلطة التشريعية عن السلطة التنفيذية، وخاصة استقلال السلطة القضائية، هو صمام أمان لأجل الحفاظ على الحرية وجعل التعايش بين السلطة والحرية أمرا ممكنا. غير أن كارل ماركس يرى عكس ذلك تماما، فهو يعتبر أن طبيعة السلطة السياسية ليست محايدة، وهي لا تعبر عن الإرادة العامة للمجتمع. فالمجتمع في نظر ماركس ينقسم إلى طبقات متناقضة بفعل ظهور الملكية الخاصة للوسائل الإنتاج، حيث أن الناس كانوا يعيشون في سلام، لكنهم تحولوا بفعل ظهور الملكية الخاصة لوسائل الإنتاج إلى طبقتين متصارعتين: طبقة تملك وسائل الإنتاج وطبقة لا تملكها. وهكذا ظهر الصراع بين الناس، فأصبحت الحاجة ملحة لوجود سلطة فوقية تسمى الدولة تعمل على التخفيف حدة الصراع والعنف داخل المجتمع. غير أن الدولة ما لبثت أن أضحت أداة هيمنة في يد الطبقة المسيطرة تمارسها على الطبقة المسيطر عليها. لكن الأكاديمية الفرنسية جاكلين روس ترفض هذه الفكرة، ترفض فكرة أن طبيعة السلطة السياسية هي تعبير عن الأقوى أو تعبير عن إرادة الطبقة الأقوى، مؤكدة أن السلطة السياسية هي تعبير عن الإرادة العامة والتي يعبر عنها الدستور، وهي دولة تسمى بدولة الحق والقانون. ودولة الحق والقانون هنا تعني أن الدولة تقيد نفسها بالقانون، أي أن الدولة تتصرف طبقا للقانون
فتمنع بذلك الشطط في استعمال السلطة. للتفصيل أكثر في هذه المواقف الأربعة ننتقل إلى تصور جون لوك. يرى لوك أن السلطة السياسية تقوم على القانون المنبثق عن الإرادة العامة للمجتمع، حيث أن سلطة الدولة نشأت من خلال نوع من التعاقد الاجتماعي تنازل الناس بموجبه عن جزء من حقوقهم الطبيعية المطلقة لفائدة الدولة، وذلك بهدف تفادي العنف والصراع. وهكذا في نظر لوك انتقل الناس من حالة الطبيعة التي تحولت إلى فوضى وعنف إلى حالة المدنية، حيث تضمن الدولة للمواطنين العيش في سلام وحرية مدنية يحددها الحق والقانون. بمعنى أن طبيعة السلطة السياسية في نظر لوك هي سلطة ديمقراطية تقوم على مبدأ التعاقد الاجتماعي، وبالتالي فالدولة هي تعبير عن الإرادة العامة من خلال القانون. في ذات السياق يؤكد الفيلسوف الفرنسي مونتسكيو أن السلطة السياسية هي تعبير عن الإرادة العامة، ويجب أن تقوم على مبدأ أساسي في نظر مونتسكيو، وهو مبدأ فصل السلطة. ويوضح مونتسكيو أن السلطة السياسية تنقسم إلى 3 سلط: سلطة تشريعية، وهي السلطة التي تتكلف بتشريع أي سن القوانين وتعديلها وإلغائها، ونسميها اليوم بالبرلمان. ثم سلطة تنفيذية، وهي السلطة التي تسهر على تنفيذ القوانين، وتسمى اليوم بالحكومة وما يرتبط بها من إدارات ووزارات كوزارة الداخلية والتربية الوطنية والصحة وغيرها، فهي سلطة تنفيذية تعمل على أو تسهر على تنفيذ القوانين. وأخيرا هناك سلطة ثالثة مهمة، وهي السلطة القضائية، والمتمثلة في أجهزة المحاكم، سواء كانت محاكم ابتدائية أو محاكم استئنافية حسب تخصصات المحاكم، من محاكم عادية إلى محاكم إدارية ثم محكمة دستورية. وتهدف هذه السلط أو تشكل هذه السلط قبل الهدف منها تشكل ما يسمى بالسلطة السياسية أو الدولة. إذن لا يجب أن نعتقد أن الدولة هي الحكومة، فالحكومة هي مجرد جزء من الدولة، إنها فقط السلطة التنفيذية. يرى مونتسكيو أنه لضمان الحرية السياسية يجب على السلطة السياسية أن تقوم في ممارستها للسلطة أن تقوم على مبدأ فصل السلط، بمعنى استقلال السلطة التنفيذية عن السلطة التشريعية عن القضائية. أما إذا اجتمعت السلط كلها في يد واحدة فإن ذلك يؤدي في نظر مونتسكيو إلى الاستبداد وإساءة استعمال السلطة، وهكذا ستضيع الحرية ويتعرض كل شيء للضياع على حد تعبيره. بيد أن السؤال يظل: هل حقا الدولة تمثل مجموع المجتمع بما يحمله من تناقضات؟ هل تقتصر فعلا وظيفتها على التنظيم والتدبير المحايدين؟ ما مدى استقلال وحياد الدولة؟ يرى ماركس أن الدولة لا تعبر عن الإرادة العامة ولا تمثل مجموع المجتمع بما يحمله من تناقضات، فالدولة لا تقتصر على التنظيم والتدبير المحايد، بل هي أداة لممارسة الهيمنة والعنف الطبقي، حيث تظل سلطة الدولة في يد الطبقة المسيطرة اقتصاديا لخدمة مصالحها الخاصة. فالسلطة السياسية بهذا المعنى تمثل الطبقة الأقوى، لذلك فوجود الدولة لا يهدف إلى القضاء على العنف، بل إن الدولة تكرس العنف لأن وجودها ينبني عليه. إذن فالدولة كما قال لينين هي أداة السيادة الطبقية، أو كما يقول تروتسكي: كل دولة تنبني على القوة. إذن بعد أن تعرفنا على موقف ماركس الذي يرى أن الدولة هي هيئة للسيادة الطبقية، ننتقل إلى تصور
الفيلسوفة والأكاديمية الفرنسية جاكلين روس، التي ترفض رفضا قاطعا فكرة أن الدولة تقوم على العنف، مؤكدة أن الدولة تنبني على الإرادة العامة، حيث ينبغي أن تقوم السلطة السياسية على أساس الحق والقانون، لتسمى بذلك الدولة بدولة الحق والقانون. ومعنى ذلك أنها دولة تخضع نفسها لقوة القانون الذي يلزمها باحترام الحقوق والحريات وضمان الكرامة الإنسانية ضد تعسف الدولة نفسها والشطط في ممارسة السلطة. إن دولة الحق إذن تؤدي إلى عقلنة ممارسة السلطة، بمعنى أن دولة الحق تجعل التعايش بين السلطة والحرية أمرا ممكنا من خلال القانون، أي من خلال الانصياع للقانون الذي يقوم على مبدأ الحق وضمان كرامة الإنسان. إذن سلوك الدولة يخضع لقواعد قانونية تضمن الحريات وتكون مؤطرة في إطار دستور. لذلك ترى جاكلين روس أن الدولة نظام سياسي عقلاني ومتوازن يقوم بالتوفيق بين السلطة والحرية. تخلص إذن جاكلين روس أن الدولة تقوم على 3 مرتكزات، وهي القانون والحق ومبدأ فصل السلطة الذي قال به مونتسكيو. ننتقل إذن إلى المحور الثالث، وهو محور يتناول إشكالية على أي أساس تقوم الدولة، هل تنبني على الحق والقانون أم القوة والعنف؟ ويمكن أن نتناول هذا الإشكال من خلال فكرتين أساسيتين. الفكرة الأولى تقول على أن الدولة تقوم على مبدأ الهيمنة وممارسة العنف، والفكرة الثانية تقول أن الدولة تقوم على مبدأ الحق والقانون. يمكن أن نجد للفكرة الأولى الكثير من الفلاسفة الذين يدافعون عنها، أمثال كارل ماركس وماكس فيبر، لوي ألتوسير، ماكيافيل، لكنني أقترح عليكم 3 مواقف فقط، وهي مواقف كل من ماكس فيبر، لوي ألتوسير، ثم في المقابل تصور الفيلسوفة الفرنسية جاكلين روس. بالنسبة لتصور ماكس فيبر، فهو يرى أن الدولة تقوم على أساس العنف المادي المشروع، ويستمد مشروعيته كما أشرت من 3 أسس: سلطة الأمس الأزلي، سلطة الشخصية الكاريزمية، وسلطة الشرعية القائمة على القانون. لكن ألتوسير يختلف قليلا مع تصور ماكس فيبر، وإن كان يؤيده في مسألة أن الدولة تقوم على ممارسة العنف، حيث يرى ألتوسير أن الدولة لا تقوم فقط على أساس العنف المادي، وإنما تقوم أيضا على أساس عنف يسميه بالعنف الإيديولوجي. لكن على النقيض من هذا وذاك تذهب جاكلين روس إلى القول أن الدولة لا تقوم على أساس العنف، بل تقوم على أساس الحق والقانون ومبدأ فصل السلطة. ولتعميق النقاش أكثر بخصوص هذه المواقف وتوضيحها، يرى ماكس فيبر أن الدولة تنبني على أساس كما أشرت مبدأ السيادة وممارسة العنف المادي المشروع. يقول فيبر: تعتبر العلاقة بين الدولة والعنف علاقة حميمية جدا، حيث تحتكر الدولة استعمال العنف وتضبطه وتمنعه من الانتشار بين المواطنين، وذلك لتحقيق المصلحة العامة. وهكذا يتخذ العنف وضعا مشروعا، ويستمد كما أشرت مشروعيته، أي العنف يستمد مشروعيته من 3 أسس: سلطة الأمس الأزلي، أي سلطة التقاليد العريقة التي كان يمارسها الجد أو الشيخ في الماضي، وسلطة الشخصية الكاريزمية التي يمتلكها الزعيم أو الملك أو الحاكم، وأخيرا سلطة الشرعية، أي السلطة القائمة على القانون وعلى مبدأ الحق. أما بالنسبة لتصور لوي ألتوسير، فقد انتقد ألتوسير التصور الماركسي الذي يحصر عنف الدولة فقط في العنف المادي الفيزيائي، مؤكدا أن الدولة لا تقوم فقط على أساس العنف الفيزيائي،
بل تمارس عنفا إيديولوجيا أيضا. والدولة تمرر سلطتها أو هيمنتها عبر عدة قنوات أو مؤسسات قسمها ألتوسير إلى قسمين أساسيين: أجهزة أو مؤسسات قمعية مباشرة كالشرطة والجيش والسجن والإدارة وغيرها، وأجهزة أو مؤسسات إيديولوجية تعمل على ممارسة عنف غير مادي، عنف رمزي على حد تعبير بيير بورديو، وهي تمرر عن طريق مؤسسة الأسرة والمدرسة ودور العبادة كالزوايا والمساجد وغيرها، والإعلام والأحزاب والنقابات ودور الشباب وغيرها. ويؤكد ألتوسير أن العنف الإيديولوجي الذي تمارسه الدولة أكثر فعالية وتأثيرا على المواطنين من العنف المادي، بيد أن جاكلين روس رفضت فكرة أن الدولة تقوم على القوة والعنف، مؤكدة في مقابل ذلك أن سلطة الدولة تنبني على أساس الحق والقانون، فتسمى بذلك دولة الحق والقانون. معنى ذلك أنها دولة تخضع لقوة القانون الذي يلزمها باحترام الحقوق والحريات وضمان الكرامة الإنسانية ضد تعسف الدولة وشططها في ممارسة السلطة. إن دولة الحق في نظر جاكلين روس تؤدي إلى عقلنة ممارسة السلطة، حيث يصبح سلوك الدولة يخضع لقوانين ملزمة تضمن الحريات الأساسية للمواطنين. إذن فالدولة في نظر روس هي نظام سياسي عقلاني متوازن يقوم بالتوفيق بين السلطة والحرية. تخلص إذن روس أن الدولة أي دولة الحق تقوم على 3 مرتكزات، وهي القانون والحق ومبدأ فصل السلطة الذي نادى به مونتسكيو والذي سبق وأن شرحته سابقا. شكرا على حسن متابعتكم.